وكيف يعقل بيلانتي؟ هذاك ماشي بيلانتي يا اخويا، الحاس الراجل والله ما فيها حتى حاجه، وخا تعاود 100 مرة اخويا ان شاء الله. تحياتي لي اليوم بعدا بو الياس. والله مشيت ضربتني ديك 26 موجه. لا ملي كتهبط وكتطلع رجيلها الفوق هذيك الموت. لا كنت سراح اخويا، داكشي اللي داز عليا البارح ماشي قليل اخويا، راه كنت نموت اخويا كل ما الشرفة، وراه واحد 2% من الناس ديال الرجال اللي رشقوني بالقنينات المائية، راه ماشي كلشي يعني. وانا هاني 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 والله الا هاني بالله، خرجت سالمه ان شاء الله. ومني ما جاوش لي البارح الدار عاوتاني يجيو نخلي دار عشهم. والله واحد السيد كان حدايا قسما بالله زعما قال لك هكا قهيوه، خذ هادي خذ الماء شوفوا الياس هادي كمال تحب راسك واقف حدا مينا في الدرب تتهاج التليفون داير ليها وانت صاحبي. انا راه مني مشى التليفون ولا ندفعهم بربعه وشديت في واحد. انت خاصك المقاومة، خاصك تشد في واحد هو اللي غيجيبهم ثلاثة. بقيت شاد فيه اخويا وما بداو يبرقوا فيا، انا خفت خرجت من نظاراتي ما طاحوش صافي، ومشيت لهم بحال ريكو فاش ربح بدرهاري، مشيت لهم اللور ديال واحد الخشبة وانا نطلع وانا نقص واحد البلاصة خاوية. شي فاش حصلت لهم الوسط بداو يشيروا عليا من هنا ومن هنا، وانا كندير لهم بحال الجوكر، كندير لهم باغي نعيش اخويا باغي ما نتشدش اخويا. راه دابا الله يستر تقدر تكون شي مشكل، انا كنعتذر دابا يقدر يكون شي مشكل، يبغيو زعما يقول لك راه حنا كاس افريقيا وكاس العالم، هو هذا streamer وكذا وصحيب زيدان وبيكي، هو شدينا حنا دار مشكل. شوفوا بلادنا كيفاش منظمة، راه اللي بغاو يديروه ولكن كيديروها الخير، حيت هما الشرفة وما كيظلموش، كيعرفوا البوهاله الشرفة والله العظيم. هادشي اللي كاين اخويا، هادشي اللي كاين، بنادم غادي النية ديالو غا باش يتفرج وباش يدوز وقيت زوين وصافي. والله الا قنطت بالله، والله الا قنطت بغينا نمشيو نبدلوا الجو وكذا، وقلنا غنمشيو نبركو وكذا، الساعة ولينا واقفين واقف ومخلوع رجليا كيقفقفوا اكثر من فاش وقفت عند وكيل الملك في المحكمة، اكثر واقف كنقول دابا غيجيو دابا غيجيو. واخويا خرجت سالمه اخويا، وحنا ما درنا حتى حاجة اخويا، واي حاجة كدار راه كتنسى. ما تاخذوش في بالكم الدراري، عرفوا راه مسالة وقت، الحياة دقيق ودايزه، ما تبقاش تقول غلط مسكين ما عارفش، انا عارف ولكن صافي يعني يا صاحبي والله ما غلطتش قسما والله ما غلطت. هذا هو صحيبي اللي عزيز عليا، هذا هو ضد كلشي. لا والله ما غلطت، لا هو انسان زعما كيتفرج في ماتش، ومن اللبسه اللي غادي لابس راه تعرفني يا صاحبي، ما باغيش المشاكل. واش واحد غادي لابس قميجه غادي هذا راه يقدر يشنق عليك يحيد لك الصافي. والله يكثر خير البوليس راه عتقونا من واحد المهلكه، كنا غنتهلكوا مساكن تما. واخا خرجوني من الباب ديال دونور وخلوني يا صاحبي، ولينا كنطالبوا في الصافيطات هزوني، والجمهور ديال الرجاء من الهي ما بقاش مقابل الماتش ولا كيطلع عليا من هنا. انا غادي خارج بحال الحسوني خدا حمرا في الديربي وغادي خارج، والمالكي غنشدوك والله يا صبكتي غتموت، ايوا حنا دابا جايين. ولا دونور كله سادين لي البيبان باش بنادم ما يهبطش، وانا غادي كنجري وسخفت وكندير ديك الجري ديال مع ما مسوفليش، كندير الجري ديال ادي بايور فاش كبر كنديرها زعما كنقنع راسي زعما راني وما باغيش نتلفت، انا نعود نتلفت نلقى شي ستة ورايا. ساعة لقيت كمال تا هو اخويا كازا كتبغي تنمريض، قلتيها ليا في l'autoroute كازا كتبغي تنمريض غادي وكتقول لي فيها، كتقول لي كازا كتبغي تكون نمرود وكدير الطاكسيات وكديرها وكتقول يا خويا بشوية. ساعة في الاخر مشيتي شي الطوموبيل وركبت وهربنا الحمد لله اخويا. الحمد لله خويا كما كان يطرا والو، حتى الامور زعما راه مضبوطة، راه الحمد لله الناس فاهمين ومالهم هما مالهم ماشي. هما التليفون راه يرجعوه غدا، التليفون غير يرجعوه غدا. كانت غادا زوينة الياس، كانت غادا زوينة والله. هذوك شي دوك الجمهور اللي داروا داك الشيء راه صيفطهم ايت منا، انا حلمت بها بحال واحد الفيلم ديال عادل امام، كان كيمشي عند البوليس كيبغي يبركك شي واحد كيقول لي راه حلمت بان هذا كيف حشيت. انا حلمت ايت منا ولي دخل لي هذوك وهذوك ودادين وبغاو يخاصموني مع الجمهور ديال الرجاء. انا حلمت شي كيفاش جاو ما كانوش، وجاو ما عرقانينش، جاو ناشفين. هذاك اخويا هو انا غا حلمت بها اقسم بالله حتى كنقولوا ديروا هذا الفيديو، لا كان يطرا شي مشكل في المحكمة عاودوه عاودوه عاودوه، اقسم بالله لا حلمت. لا كان الحلم فيها فصل راه حنا اخويا ما مرحبا، عشان نقولوا اكثر من داكشي اللي دار عشان ندير صافي. انا حلمت هذوك شي وحدين بعد المحسوبين ولاد، انا كنعرف ولاد داك مدينة قديمة كنعرفهم، كنت كنمشي ناكل طون تما كنعرفهم، بعض المحسوبين. ولكن هانيه مني خرجت سالم الحمد لله، باقي غناكل. تفتحت لي الشهية شي الصباح، فقت اخويا مشدود لي الشهية، تا خدمت شوية الراديو كذا، علاش تحركت البيض درت فيه اندومي فطور ديال الحبس فهمتي، وليت باغي غنعيش باش نتفكر اش داز. وكذا. وخرجت اخويا تبحرت وخايف. تصوروا معايا واحد الرجاويين وداروا ايجلز، ما قلت لهم والو، بقيت قلت لهم ها حتى قلت لهم غيديروا انا ويا ما نضربهم، فهمتي؟ خليتهم كذا، قلت لي سير اخويا باغي انا نمشي للدار اخويا ندوز نعيش مع راسي. اخويا والله ما باغي شي حاجه، حتى كاين قلت لهم بقيت نمشي لها، بقيت نخرج. الحمد لله الحمد لله السلامة اخويا الياس، السلامة مرضي الوالدين. دابا راه هما كيصاحبوني، دخلت نتفرج في الرجاء رجاوي، راه ماشي رجاوي انا، راه كتجاجات جديدة، راه مستحيل اصاحبي انا غنكون رجاوي. هما دابا كيصاحبوا، هما بعدا كيصاحبوا راسهم منتخب، كيصاحبوا راسهم منتخبهم. انا راه كما كيبغيوك تشجع شي فرقه من غيرهم، مضاربين مع كلشي مساكن، ولكن من حقهم هذاك حب ديال الفريق. انا راه كنشجع جديدة، ولكن عزيز عليا الماس والرجاء، فهمتي، وشباب مسيره، فهمتي، عزيز عليا. دابا انت كتبغي تتفرج في ماتشات زوينين. انا باغي نعيش، انا هاد الناس سرقوا لي الحرية. بحال البارح انا شديت l'autoroute ديال كازا جاي الجديدة، الوالدة صونات ليا، حتى الوالدة السيقه الاخبار دابا والدخول المدرسي هذا السيق الوالدة الاخبار. شوف حياتنا كيفاش مشات، داعت لهي ولا تواصل طنجه ولا تواصل اخويا القصر الكبير، وشو حياتنا فين ولات اصاحبي. حنا ما باغيينش هادشي. انا غابر، كون كنت ما غابرش راه شهرين طالع بيا سيدي ربي اصاحبي، راه كنعسى باللويزه. ها راه والله الا كنعسى باللويزه، اقسم بالله العلي العظيم. ها راني مريض مهلوك، مطالع بيا سيدي ربي، والمشاكل واصله، المشاكل ما عرفتش علاش واصله. لا حره ديال العيون، لا ديال العيون، صيفطوا لي شي حباب سولتهم بعدا. يلا بدينا النهار الاول صاحبي، خوينا على PC، خوينا على صاحبي ال social media. قول اخويا قول، دوي دوي كمان، طلقني الله يحفظك طلقني. يلا هو قطع الصوت، يلا دوي. دابا كتسمعني؟ كنسمعك اخويا كمال. قلت لك البارح فاش كنا جايين من l'autoroute وتقول لينا شوف راه انا كنمشي عند المشاكل. راه انا كنمشي عندهم. لا كتجرني عندها، كتجر بحال شي باغية في بانكوك، تابعين الكور، الباغيات في بانكوك تيتبعوا الكور. انا المشاكل تابعيني انا اخويا غادي، وانا ما كنديرش اللايفات نقولوا هاد السيد وموسخ ما يسواش ما مربيش، نقولوا ما مأدبش، ولكن التمس لي عذر. هاد السيد راه حابس، راه هو ما انا راه غادي برملتي لدونور، انا راه من الحوزيه مشيت لدونور، راه ما غاديش على المشاكل، راه هي جات عندي بطل الحرام وما عرفتش هذاك الانصراف المزازي اللي درتو فاش مشيت عند الزمو ديال الجيش، صحابهم ديال الخميسات، راه ما ناري عندهم كاس افريقيا تما نمشيش نديرهم من هنا حلاوة، نتفرج فيها انا اللي مع بلادو ندير story انا بحال الزياش كنتفرج، ما نمشيش اخويا صافي. ناضوا عليا المشاكل مع مراكش مع كازا مع الرباط، والوالدة قلت لها نمشي للطاليان، قالت لك لا، قلت لها ودابا موت مارادونا كون قالت لي لا، وبقى تم. ودابا راه دابا ملي كتكون شي حاجة ديالك ياك لا تدخلوا فيها الوالدين، ما خصهمش يتدخلوا بزاف، ولكن الا كانت magasin ديالهم ولا station ديالهم وانت خدام فيه خصهم يتدخلوا. انا ولكن الرضا هو الاول، الرضا هو الاول، والماكله ديال الوالدة. مساكن ما كياكلوش حار وكيديروا الحار على قبلي، ونمشي نخليهم وانا شوف نلقى الخبز ديال الدار. الله يخليهم الله ما يا ربي، امين يا ربي. الله يخليهم لك اخويا. الله هادشي مساكن فاش مينا جايين من l'autoroute كيصونيو. تخلعات الوالدة صاحبي، تخلعات الوالدة صاحبي. انا بالوتيل صاحبي كندير المشاكل. ودابا انا قالوا لي فين غادي الهبيل، سولوه فين غادي، قال لهم هز فوطه، قال لهم راني غادي الحوزيه. شوية تا ولاو كيقراو اعتقاله في الدار البيضاء. وتا صاحبي انا كندير شي دقنويات صاحبي، كنهز la carte ونهرب. شي دابا الملاعب راه ديتينا والله ما قاصد بالله. ودابا شي وحدين قال لك راه الدولة صيفطاتو باش يلاهي لينا هذا الشيء. تشلا الدراري الله انا مستربين، تشلا انا ملاهي حتى حياتي كنفكر في الموت، وكنفكر في الوالدين كيكبروا، وكنفكر في الحياة كيفاش غادا غلاور، ما بقاش الحلاوة. بقى لي انا الدولة بيني وبين الاحترام، ودوك الناس الشرفة ما نوصلهم ما يوصلونا، ما يعطيونا ما نعطيوهم، اعطينا الامان وخاص السبيطارات وداك الشيء يتصوبوا ان شاء الله. وكنت طالب من الشعب باش يعاون الملك جلاله الملك باش نحيدوا هاد اللوبيات اللي كاينين. راه ملكنا راه باغينا نعاونوه، ما تخافوش، قولوا اش كاين، راه ملكنا باغي يوصل ليه داك الشيء. كيجي كامل كتقول هذا هبيل حاقرني، راه ملكنا باغي هاد الشيء يوصلو. صوروا داك الشيء الخايب باش يشوفوا ملكنا، راه الفاسدين باغينا باغين ما يشوفش الملك داك الشيء، حيت الملك ملك، راه جلاله الملك، راه ما يمكنش غير يهبط يشوف سبيطارات. خاصكم نتوما تصوروا لوحو، ما تخافوش. شو ما شاء الله كاس افريقيا واقيلا لهي في الامن عاوتاني. شو خايف تخلى عليا بحال النهار اول 48 في حياتي. ولد الحرام جمع الباليزه بحال شاروخان ومشى ولد الحرام مارت الاربعة موكريز ومشى. تا خرجت انا وصونا لي قال لي كي بقيتي بخير. شوف الصحاب اخويا، شوف والله العظيم الدراري صوروا وديروا داكشي. انا راه بقى فيا الحال البارح على دوك الصحابي اللي جاو كيصوروا فيا.